جئناكم ضيوفا، جئناكم نحمل لكم أمانة الشهداء، جئناكم نحمل أن تعزفوا وتمسكوا لأجمل مرايك من صنع الجهاد. الحرب نضل أعادينا، وإن اليوم عمالقة في السلم حماة مبادينا. لا تنسوا وعدكم للحبيبة، واعزفوا وانشدوا لأجمل راية من صنع الجهاد. تحيا الجزائر، المجد والفرود لشهدائنا الأبرار. هؤلاء الشباب على أنعاف ليسيرون في الدرب الصحيح على الرسالة النوفمبرية. ليس فولكلور ما تقومون به، هذه أناشيد وطنية ضمن لله. ويكفيكم شرفا أن الفرقة النحاسية بصفة عامة تتصدر جميع الاستعراضات هي مباشرة خلف الراية الوطنية. انظر القيمة التي عندها. الجزائر تاعنا، الجزائر تاعنا احنا، نبنيها نحميها ونحافظ عليها، بصح ما نبنيهاش بالفكر. هي الجزائر هو عليه هو قولوني حوير، هو بغيت روح لها صوت. هذه المجموعة الشابة من الشباب من البراعم الذين هم كذلك ذللوا كل الصعاب وبرهنوا أنهم قادرون على تحمل رسالة الشهداء، على تحمل وعزم تلك الأناشيد الوطنية، تلك المحطات التاريخية التي تروي لنا حياة أجدادنا. لا تنسوا وعدكم للحبيبة، اعزفوا وانشدوا لأجمل راية صنعها أجدادكم الشهداء رحمهم الله. اعزفوا وانشدوا بكل افتخار واعتزاز، فمن لا يعرف تاريخه فليس له مستقبل. ومعروف عن الشعب الجزائري، شباب، رجال، نساء، أطفال، أنه ورث الثورة، ورث حب الجزائر. اليوم نرد على فرنسا بقوة. نوفمبر شعارنا الجزائر، حبنا أهلكم شاكين ويحب الوطن. نوفمبر شعارنا الجزائر، حبنا أهلكم. لسنا أقل وطنية من أحد، ولا نقول أننا أكثر وطنية من أحد. كلنا أبناء الجزائر، والجزائر ملكنا، نبنيها ونحافظ عليها. فكونوا خير خلف لخير سلف، كونوا خير خلف لخير سلف، كونوا خير خلف لخير سلف.
إن حب الوطن من الإيمان، والذي ليس له محبة لوطنه ولا يردد تلك الأناشيد الحماسية التي كتبت بآيات الزعماء، فتحيا الجزائر وتحيا الجزائر.